الناس ألا يا قاطع من حسن وقناص من حسن وقناص أنا وبينهم علم جعود الراس الدكتور احمد لا حملتك الأمانة أنا وادي بخل حملتك الأمانة حملتك الأمانة على سجى العيون ما يستحق إهانة وقف على الجديد على سجى العيون منصوب على الجريد منصوب على الجريد على قيامته مرفوع منصوب مثل الجريد ألا ما كنت لي بخاطر ألا وادي بنا ما كنت لي بخاطر ما كنت لي بخاطر ألا واليوم على حسي عاشي وباكر لا بكت وحنت ألا ماشي علي يا لبا وكت وحنت لا بوكت وحنت ألا من باطل الدنيا وذي تمام